يعطيكم العافية شباب وصوايا. شرح الدرس اللي ابتدينا فيه الكوندكتور اوميك، كنا اخذنا فكرة واحدة كاركتيرستيك انتنسيتي تونسيون دو كوندكتور اوميك. لكن حناخد ابليكاسيون على الكاركتيرستيك انتنسيتي تونسيون دو كوندكتور اوميك. هو البروبلème 6 page 67. Problème 6 page 67. Dans une mesure de la résistance d'un conducteur ohmique. Dans une mesure de la résistance d'un conducteur ohmique. On a relevé les valeurs de la tension entre ces bornes. Chouchélo, la valeur de tension ben borne de résistance. Et les intensités correspondantes. Ces valeurs sont données dans le tableau 4-4. Là, quand le tableau 4-4, طلع attention la résistance ou l'intensité qui traverse la résistance. برجع بذكر فيه، قلت المونتاج اللي قاله ما بتتغير، هي ذات المونتاج، بس مين بتغير؟ الارقام اللي عندي اياهم هون. عم نحكي نحن عن الريزيستانس. اول سؤال قال لي proposer un schéma du montage utilisé. proposer un schéma du montage utilisé. لكن نحن شو هيدا الارقام اللي عندي اياهم هون؟ التنسيون entre les bornes de résistance du conducteur ohmique وهيدي الانتنسيتي qui traverse la résistance d'un conducteur ohmique. معناتها نفس الحديث. في عندي conducteur ohmique، هيدا الكوندكتور ohmique، الريزيستانس اللي له. Pour relever les tensions, on utilise un voltmètre. Ce voltmètre branché en dérivation. تفترض هيدي البارتي نيجاتيف. Pour mesurer l'intensité du courant électrique, on utilise l'ampèremètre. On utilise l'ampèremètre. البيل عندها تنسيون كونتينيو، يعني تنسيون ثابتة. كيف بدي خليه يصير يتغير معي الاي والاي؟ قلت شو بدي استعمل؟ بدي استعمل ريوستات. لكن صار في عندي هي المونتاج اللي عندي اياها. عندي بيل، l'intensité du courant sort de la borne positive et entre dans la borne négative ou traverse la résistance en mesuré par l'ampèremètre. Tension au bord de la résistance, on utilise le voltmètre. وفي عندي traverse le courant بهالشكل هيدا. معناتها هيدي هي البارتي A. المونتاج هي ذاتها اللي اخذناها بالكور. لكن بس نحكي عن كاركتيرستيك انتنسيتي تونسيون دو كوندكتور اوميك، المونتاج ما بيتغير، الاسئله تبعتها كلها بتتغير. لكن تاني سؤال شو حيقول لي؟ ارسم لي الكاركتيرستيك. البارتي بي تراسي لا كاركتيرستيك اي يو. تراسي لا كاركتيرستيك اي يو، هاي بارتي بي. لكن تراسي لا كاركتيرستيك، يعني ارسم لي الكاركتيرستيك. هيدا التابلو اللي عندي اياه بدي ارسمه هون. الاي من تحت، اليو من فوق. لكن هيدي جراف مونترون لا فارياسيون دو لا تونسيون en fonction de l'intensité. لكن هيدي الجراف شو هي؟ مونترون لا فارياسيون دو لا تونسيون en fonction de l'intensité. على طول هيك، على طول هيك. طيب بدي ارسم الاي من تحت. شوف في عندي ارقام بالاي 0 5 9 15 21 24 31. يعني تقدروا ارسمها هون. بدي احط لهم اشال. الاشال اللي بدي استعمله هيدا الاشال اللي هون، الفلاش اوريزونتال. كل سنتيمتر بدي بياخدوا مثلا من ال 5 لل 9 في 4، من ال 9 لل 5 في 15، من ال 15 لل 21، من ال 15 لل 21 في 6، من ال 21 لل 24 في 3. طيب اذا بننتبه على شغله، 9 ديفيزيبل بار 3، le 15 divisible par 3, le 21 divisible par 3, le 24 divisible par 3. بس ال 5 و 31 ما divisible par 3. يعني انا اذا اخذته 3 فولت او 3 ملي امبير، اذا اخذت 3 ملي امبير بيطلع عندي 10 كرو هون. ليش 10 كرو؟ لان 31 ديفيز 3 بيطلع 10، معناتها عندي 10 كرو هون. فينا نعتبره كبير، نكبر الاشياء شوي. إذا أخذتوا 5 مثلا بدل 3 شو بياخدوا؟ 5 من ال 5 لل 9 في 4، 5 بتنقسم، ال 15 بتنقسم، ولا واحدة من الباقي بتنقسم. بس 30 ديفيز بار 5، إذا أخذتوا 5 30 ديفيز بار 5 بيطلع 6 كرو.
1 2 3 4 5 6 بيطلع 6 كارم تقريبا هيك يعني. لكن شو بياخذ الاشيال؟ 5 5 10 15 20 25 30. اوكي. لكن اول شيء حطيت الاشيال، انا بختار الاشياء اللي بدي اياها. كان فيني اختار 3 ملي امبير وارسمه مثل ما عم بعمل هيدا. هلا بدي احط الارقام الموجوده عندي. شو في عندي هون؟ 9 معناتها هون 9. عندي 15 موجوده. اول شيء عندي 5 موجوده وال15 موجوده. 9 حطيتها ال 21 هون ال 21. 24 هون ال 24. 31 هون 31. اوكي. شفتوا كيف عملنا؟ لك اول شيء حطيت الارقام تبع الشيل، بعدين حطيت الارقام تبع التابلو بغير لون. ثاني واحد اليو، طلعوا باليو 0 1 2 3 4 5 6 معناتها ال 1 سنتيمتر 1 فولت دغري. ال 1 سنتيمتر 1 فولت معناتها 1 2 3 4 5 6. هلا بدي اوصلهم ببعض. اول شيء 0 0 هيدا اول بوان. ثاني بوان 1 5 ال 1 5. Deuxième point. 2 9 2 9. 3 15. Le 4 21. 5 24. 6 31. بكن حطيت البوان. اذا بتنتبهوا هدول البوان منن الينيه، يعني منن خط جالس. شو بيجي بعمل انا؟ باخذ من اول نقطه لاخر نقطه وبوصلهم ببعض. من اول نقطه لاخر نقطه وبوصلهم ببعض وبكبر هيدي البوان، بعتبرها انها بوان عليها. ليش؟ لانه هو عم بيقول لي on a mesuré la résistance d'un conducteur ohmique. On a mesuré la résistance d'un conducteur ohmique. بس يجيب سيرة الريزيستانس d'un conducteur ohmique إجباري الكارactéristique intensité tension. هيدا الجراف s'appelle quoi? Caractéristique intensité tension d'un conducteur ohmique est une droite croissante passant par l'origine. إجباري هيك. لكن البولات أنا ما طلعوا معي أقليني، معناتها باخذ من أول نقطة على آخر نقطة بوصلهم وبكبر النقط تظبط عليها. لكن هيدي بس بالكتاب. لما بدنا نعملها بمسابقه او بدنا نعمل اكزرسيس سوبليمونتير حتطلع دروات اكزاكت، يعني ما في عندي اختلاف بالارقام هون. عم ننتبه على الفكره؟ اجباري شو لازم اعمل؟ بدها تطلع لينيا دروات باسون بار لورجين. اوكي. كروسون كمان دروات كروسون باسون بار لورجين، لانه عم بحكي عن الريزيستانس دان كوندكتور اوميك. بس جيب سيره الريزيستانس دان كوندكتور اوميك اجباري شو بدها تطلع؟ دروات كروسون باسون بار لورجين. لكن هيدي التيتر تبعولها شو هي؟ كاركتيرستيك intensité tension d'un conducteur ohmique est une droite croissante passant par l'origine. صح ما سألني عنهم بس بكتبها على طول، بكتبها لهيدي. بارتي سي. شو طلب مني بالبارتي سي؟ trouver son équation. شو طلب؟ l'équation. trouver son équation. شو طلعت عندي أنا؟ ليني دروات. شو l'équation للدروات؟ U égale A fois I. لكن شو طلعت معي؟ U égale A fois I. لكن أنا شو قلت عنها؟ دروات كرواسون باسون بار لوريجين دونك U égale A fois I. هيدي الإيكواسيون اللي لها. بس اكتب هالكلمتين معناتها هيدي هي الإيكواسيون اللي لها. مين في عندي الانكونو؟ هي بس الأ.
A égale U sur I égale. بختار شو بختار؟ بختار نقطة من هون. بختار نقطة من هون، نقطة من هون، أي أريح نقطة عندي بختارها. مثلا فيني أختار الآن والسانك. هلا الدو والنف منا نقطة مريحة، التروا والكاز نقطة مريحة. ليش نقطة مريحة؟ حنلاحظ إنه التروا والآن بيجوا على الدروات. الدو سور والناف ما بتزبط، ال 4 21 5 24 ما بتزبط، 6 31 ما بتزبط. مين اللي عم بيزبط النقطة الإكزاكت؟ هي هيدي أو هيدي. وإذا شفتوها من 5 ديفيز 1 أو 1 ديفيز 5 أو 3 ديفيز 15 مثل بعض بده يطلع جوابهم، حنشوف نحن تماما مثل هيدي. لكن اليو ايجال كوا؟ يو ايجال شو عم بختار نقطة من هون تجيب الأ. سير الاي شو هي؟ 5. انتبهوا شو هي 5؟ 5 كوا؟ 5 ملي امبير. 5 كوا؟ 5 ملي امبير. اجباري شو بدها تكون هون؟ امبير وهون فولت. شو معي انا 5 ملي امبير؟ لكن 5 من الملي امبير للامبير فوا 10 موان 3. من الملي امبير للامبير شو في بدي اعملها؟ فوا 10 موان 3 ايجال 1 فوا 10 اكسبوزون 3. 10 موان 3 رفعها فوق شو بتطلع؟ 10 اكسبوزون 3 سور 5 ايجال 1000 سور 5 ايجال 200 فولت par ampère. لكن A égale quoi? 200. Alors, U égale 200. U égale 200 I. Alors, U égale 200 I. لكن شو عملنا؟ trouve son équation. هيدي l'équation U égale 200 U. 200 I. البارتي دي. Déduisez la résistance du conducteur ohmique. Déduisez la résistance du conducteur ohmique utilisé. لكن دغري في propriété عليها. La pente de la caractéristique intensité tension est la résistance d'un conducteur ohmique. La pente de la caractéristique intensité tension d'un conducteur ohmique est la résistance de ce conducteur ohmique. مكتوب بعد منها A égale R égale هون شو في عندي اياها 200 ohm. تبعنا؟ لكن هن ذاتهم ما غيرت بالجمل، بس عملت ابليكاسيون كيف بجيب الA. كل شيء بالكور شو تغير عن الكور؟ ما تغير الا اني عملت ابليكاسيون كيف بجيب الA. كيف بدي انتبه ان الاي هي بالامبير وبالتابلو شو عم بيعطيني اياها؟ ملي امبير. تحول من ملي امبير لامبير فوا 10 اكسبوزون موان 3. على هيدا الاساس هون امبير هون ملي امبير. من الامبير للملي امبير فوا 1000. من الملي امبير للامبير ديفيز 1000. شو معنى ديفيز 1000؟ ايجال فوا 10 موان 3. ديفيز 1000 شو هي ديفيز 1000؟ فوا 10 اكسبوزون موان 3.